من الاخر مع محمد شبانة، وصباحكم دايما زي الفل. وصلت امبارح بالليل بعثة النادي الاهلي وعلى متن الطيارة الخاصة لمطار القاهرة. النهاردة عندهم تمرين في الملعب بتاع نادي مدينة نصر، لانه هم بيغيروا الارضية بتاعت ملعب فرع الجزيرة اللي هو الملعب الرئيسي بتاع النادي الاهلي، يعني بتاع التدريب بتاعهم. بتشالت كل الارضيه والموضوع محتاج اسبوعين كمان، فنقلوا التدريبات لملعب مدينه نصر عشان يستعد لمواجهه الهلال السوداني في اولى مباريات الاهلي يوم السبت الجاي، في اول ماتش ليه في دوري المجموعات دوري ابطال افريقيا. هي مش اول جوله لكن اول ماتش، لان كان في القطن الكاميروني واتاجل زي ما احنا عارفين لشهر مارس الجاي. دي كانت اول جوله اللي اتاجلت بسبب كاس العالم. كاس العالم وما ادراك ما كاس العالم، يعني كل الصيت وكل البروباجندا وكل الفلوس وكل الايجابيات اللي الاهلي عملها في كاس العالم كمان انعكس ده على بعض اللاعبين راجعين من هناك. مد عقد محمد هاني، مد عقد ياسر ابراهيم. انا هقول لكم دلوقتي برضو العقود اللي هتمتد. محمد هاني وياسر ابراهيم وتجديد عقود. بص بقى، حسين الشحات، وكمان مد عقد محمد هاني. انا ايه اللخبطه اللي انا فيها دي؟ تجديد عقد حسين الشحات وتجديد عقد ياسر ابراهيم وتجديد عقد رامي ربيعه وتجديد عقد ايمن اشرف ومتولي، جايين بقرار من هناك. واداره الاهلي بلغتهم هذا الكلام وقالت لهم انه محسوب لهم كمان ان هم ما بيساوموش بنادي تاني. تخيل ان انت النهارده بتتكلم في 13 فبراير، المفترض من يناير اللي فات يقدر يتفاوض مع اي نادي تاني من حقه، ورغم كده اللعيبه منتظره لغايه اخر يوم الاهلي يقول لها لا عشان يقدر ينتقل لنادي اخر. الاهلي ممتن جدا للقصه دي وقرر تجديد العقود وتمديد العقود، وكان مدد عقد مغربي قبل ما يروح سموحه مثلا اعاره، كان عمل عقد لرأفت خليل مثلا، يعني فهد جمعه اللي اعير للداخليه. انا بتكلم حتى على اللعيبه الصغيره، يعني رأفت خليل عمل عقد 5 سنين، مصطفى مخلوف حارس المرمى عمل عقد 5 سنين، وكل الكلام ده. مد عقود وتجديد عقود والدنيا زي الفل والحب موصول وممدود ماشي، لكن ده ما يمنعش ان في طلبات في الاهلي ناقصه. طب ايه بقى؟ كولر قال لك انا محتاج باك ليفت. علي معلول بيلعب وبيحط في زغلول وكل حاجه وزي الفل، لكن في الاخر هو مش هيقدر يشيل الحته دي لوحده طول الوقت. مش عشان كمان الراجل مع 32 سنه والكلام ده، لا ده كمان ده مجهود جبار. انت بتلعب 4 ماتشات في 11 يوم، كاس عالم، جاي من سفر، هتسافر عشان تلعب الهلال، هترجع من السودان على اسوان، يعني السودان يوم السبت ماتش الهلال هترجع على اسوان عشان تلعب مع اسوان بعدها بيومين، وبعدين ترجع تاني تروح جنوب افريقيا عشان تلعب مع سان داونز. فانت بتتكلم في مجهود رهيب وصعب جدا ان انت يبقى عندك يعني علي معلول يقدر يشيل الحته دي. طب ايه الحل؟ قال لك انا محتاج باك ليفت. الاهلي قال اوكي هنشوف القصه دي بعد نهايه هذا الموسم. ففي توقعات، هو الراجل ادى وعود هناك لبعض اللاعبين ان هي هتاخد فرصه خلال الفتره الجايه، على راسهم ايمن اشرف اللي غابت عنه الفرصه من بدايه الموسم، وبعض الوكلاء بداوا يتكلموا مع الزمالك ان ايمن اشرف راجل فاضي وهيبقى فري بعد شهرين، ما بياخدش فرصه ما بيلعبش. هو ايمن ما يتكلمش لكن في وكلاء بتتكلم يعني. فايمن اشرف الراجل وعده بمنحه الفرصه، هنشوف هل هو هيديله الفرصه ناحيه الشمال ناحيه الجبهه اليسرى ان يلعب مكان علي معلول في بعض المباريات، عشان لو تلاحظوا في تدوير في كل حته حتى الناحيه اليمين. يعني حتى في كاس العالم الماتش اللي اتطرد فيه خالد عبد الفتاح كان مريح محمد هاني، لكن علي معلول طول الوقت بيلعب مفيش بديل بنفس القوه يعني، او حتى لو اقل 10% مفيش. في محمد اشرف، في رأفت خليل، كريم الدبيس، كلها لعيبه صغيره صاعده يعني، مواهب بس لعيبه صاعده عشان تشيل
ماتش تقيل في كاس العالم للنادي الاهلي مساله صعبه جدا. ممكن ايمن اشرف يشيل الحته دي لغايه ما الاهلي يقدر ان هو يجيب حد ناحيه الشمال بعد نهايه هذا الموسم. كمان كريستو التونسي محمد الضاوي واخد وعود قويه جدا من كولر ان هو يلعبه خلال الفتره الجايه ويديله الفرصه. قال له انا شلتك من قائمه كاس عالم، انا ببقى حريص ان انا اضغط عليك في التمرين واديك توجيهات كتير واديك تعليمات كتير ولازم تلتزم بيها، لكن الفتره الجايه هتبتدي تاخد، فدي فرصتك، لازم تبقى جاهز نفسيا للفتره الجايه دي. نفس الكلام قاله القندوسي، ونفس الكلام قاله لسافيو اللي قال له زي ما انا قلت لحضراتكم قبل كده، هو قاله له كولر انه فكره استبعاده من كاس العالم لانه راجع من اصابه ولازم ياخد دي حافز لاقناع جمهور الاهلي بقدراته. الكره في ملعبه، يعني الكره في ملعبك يا سافيو، خصوصا الاهلي دلوقتي عنده البدايل. يعني الاهلي لما ما لعبش مجدي قفشه عادي الماتش الثالث والرابع، مش كده يعني؟ وبالمناسبه بتاعت مجدي قفشه، اخوه كان عمل تويته، والتويته دي لاقت استغراب وهجوم على السوشيال ميديا. اسمه طه مجدي، ده اخوه، عمل تويته بعد ما قفشه ضيع جول في ماتش ريال مدريد فتهاجم. تخيل انت بتضيع في ريال مدريد تتهاجم، فزعلان اخو مجدي قفشه. قال لهم معلش يا جماعه، ده كتب كده في التويته يعني، اصل معلول وديانج عندهم رصيد شويه جماهير لا مؤاخذه. التصريح ده قوبل ب يعني بص غضب شديد جدا من الجمهور الاهلاوي على السوشيال ميديا، ويعني مش عايز اقول اللي اتقال لان هو تصريح الحقيقه غلط. يعني التصريح ده تسبب في احراج شديد جدا لمجدي قفشه والناس اللي بتحب مجدي قفشه، وهو كلاعب بالحقيقه مهذب وما بنشوفلوش تصريحات الحقيقه فيها اي مشكله. لكن اخوه طلع قال لك يعني هو عايز يقول اشمعنى يعني ما حدش هاجم ديانج، ما هو رجع الكره غلط، او علي معلول ما هو ضيع البنالتي. يعني ما حدش من الجمهور يعني هاج عليهم ليه؟ هاجوا على مجدي وهاجوا على محمد شريف والكلام ده. شويه جماهير لا مؤاخذه. ففكرني باخو ليونيل ميسي اللي عمل تصريحات قويه جدا لما قال لسه من 3-4 ايام ان ميسي مش هيرجع برشلونه غير لما يطرد لابورتا. برضه ما يفرقش مع الجمهور. يعني انت لو جيت على قلت انا اخويا مش هيرجع نادي كذا لما يطرد رئيس النادي، ما يطرد رئيس النادي، ايه المشكله؟ عند الجمهور يعني مش فارق قوي يعني. لكن ايه اللي فرق بقى عند الجمهور بتاع برشلونه؟ لما قال انه برشلونه خان ميسي زي ما خانوا قبل كده رونالدينيو، وقال الولد اللي هو اخو ميسي يعني قال ان برشلونه ما كانش ليه تاريخ قبل ميسي. اوبا الجمله دي، وان ما كانش الناس تعرف غير ريال مدريد. الجمله دي ضربت في نافوخ كل الجمهور الكتالوني، مسكوا بقى الواد وميسي طحن هناك، مش هزار. طبعا انتقدت جدا اخو ميسي وما همهاش خالص نجوميه ميسي، يعني ما حطتش ده في الحسبان. وطلع اخو ميسي اعتذر وقال ان هو كان بيهزر، بس الجمهور ما قبلش الاعتذار. وميسي نفسه طلع اعتذر وقال ان ده راي اخويا، وانا يعني كل واحد لا يمثلني، يعني يمثل تصريحاته الشخصيه كبني ادم. هو اخويا بس دي تصريحاته كبني ادم، يعني هو حر فيها يعني، لكن لا يمثلني انا كليونيل ميسي عشان خاطر يحاول ان هو يواجه الغضب الكتالوني. هنشوف مجدي قفشه بعد التويته بتاعت اخوه هيعمل ايه، لكن الكلام ده بقاله 48 ساعه ومفيش اي رد فعل من محمد مجدي قفشه. طيب بالمناسبه دي حاجتين عايز قبل ما اكمل في الاهلي عايز اتكلم عنهم. اول حاجه، شفت لعصام الحضري صورة منزلها مع انفانتينو، هو في كاس العالم للأندية مدعو أسطورة من أساطير اللعبة زي أي أسطورة في أي حتة بصراحة يعني، والحضري أسطورة
بيعتبروه اسطوره لانه هو اكبر لاعب سنا شارك في كاس العالم للانديه، سوري، في كاس العالم للكبار في 2018 يعني. طيب، واتصور صوره مع انفانتينو، بص كاتب ايه، قايل: سأترك الصورة التي أصبحت معتادة تبعت ليكم كل رسائل التقدير والاحترام تجاهي من أكبر مسؤول عن كرة القدم في العالم. ثانك يو. بس باللغة الحضروية، ثانك يا بالحضري يعني. هو الحضري ليه لغة خاصة بيه، انت عارفين. طب يا حضري، الحضري أسطورة، أسطورة طبعا ما فيش فيها شك. لكن يا حضري انا عايز اوجه له رساله. اولا اللي خلى الحضري اسطوره هي منتخب مصر، مصر بلد مصر، دوله مصر. ليه؟ عصام شارك في كاس العالم للكبار وهو سنه معدي ال 45 سنه، وشارك في مباراه السعوديه تكريما، لان محمد الشناوي كان هو الحارس الاساسي لو تفتكروا الماتشين بتوع اوروجواي وبتوع روسيا اللي لعبوا محمد الشناوي، وده كان تكريم من الجهاز الفني لمنتخب مصر اللي هو بتاع منتخب مصر اللي هو بتاع دوله مصر. فهذا التكريم يا عصام خلاك تشارك، فاصبحت اسطوره، مش لان انت صديت في كاس العالم مثلا 30 ركله جزاء، او انت في كاس العالم مثلا جبت في بطوله واحده 30 جول، او انت في كاس العالم يعني او شلت كاس العالم. لا، انت شاركت لانه المنتخب المصري قرر اشراكك عشان تاخد هذا اللقب، ان انت اكبر لاعب سنا يشارك في كاس العالم في حراسه المرمى، وبالتالي الفضل يعود لمنتخب مصر اللي انت سبته. هو غضب الناس منك، الناس كلها بتقدر عصام الحضري وتاريخ عصام الحضري، اوعى تفتكر ان انت بتصور مع انفانتينو. هذا التقدير صنعه لك المنتخب المصري اللي انت الناس حاسه انك تخليت عنه. هو ده النقطه الخلاف. الناس ملهاش لم تقترب من تاريخ الحضري، ولا الناس اقتربت من قيمه الحضري، بالعكس يعني الحضري كل الناس دايما طول الوقت بتقدره، حتى في صداماته مع المنتخب سواء وقت كيروش او مع الشناوي لو تفتكروا، او ما تلا ذلك مع المنتخب الاولمبي مع ميكالي والكلام ده. الناس كانت دايما تحاول تقف في صف الحضري تقديرا لتاريخه. لكن لما نصحى من النوم نلاقي الحضري مش موجود، راح منتخب سوريا، واحنا يعني نبقى مبسوطين ان في 2 مصريين في الجهاز الفني للمنتخب السوري، محمود فايز وعصام الحضري. لكن اللي هو كده فجأة مش موجود والمنتخب الاولمبي داخل على ايفنتات مهمة، ده حاجة اغضبت الناس جدا. فالصورة اللي مع الحضري مش معناه ان انت بتقدر في الاتحاد الدولي يا حضري ومش بتقدر في مصر، ده يعني اسقاط الحقيقة مش عاجبني. فانا بقول للحضري خلاص، يعني انت اخدت قرارك والناس انتقدت هذا القرار، فاقفل الباب بقى، لانه محدش هيتعاطف مهما تعمل. ده انت لو صورت معايا انا شخصيا محدش هيتعاطف معايا يعني مش مع انفانتينو يعني. حلو كده. طيب، لما بنقعد نقول الكرة اخلاق، هي كده يعني مش شعار يعني. هقول موقفين، موقف يظهر ان الكرة اخلاق من جوه البني ادم، وموقف يظهر انه لما يحصل فيه تحايل بناخده بهزار، يعني حد مثلا يكذب، حد يعمل موقف في الملعب فيه تحايل فهنقول يا راجل لكن ما بنقولش ان كده غلط، ان ده خداع لا يجب ان هو يبقى موجود في الرياضه او في لعب كره القدم. نادي رينجرز الاسكتلندي كان بيلعب دور الثمانيه في كاس انجلترا، وبعدين كان محتاج، ده في اسكتلندا، كان محتاج يكسب الكاس لانه خسر الدوري لسيلتيك. انت عارفين المنافسه دايما هناك بينهم يعني، سيلتيك الاسكتلندي كان بيلعب فريق اسمه باتريك، ده نادي رينجرز، والنتيجه تعادل 1-1. كان في لعيب مصاب من رينجرز، طلعوا الكوره بره، فلعيبه فريق باتريك قعدوا يباصوا الكرة لبعض بعد الاوت، يعني هو طلع الكرة بره عشان لعيب رينجرز المصاب، فطلع الكرة بره، فبيباصوا الكرة عشان يعني ايه، عشان يرجعوها الرينجرز، يعني اللي هو لما الشكل اللي بنشوفه لما لعيب يتصاب الفرقة التانية تطلع الكرة اللي يدوها الكرة، وهكذا يعني. ده اسمه شكل اخلاقي
في الملعب حفاظا على الناس وارواح الناس، وانه الكرة في الاصل هي منافسة شريفة مش خناقة. فجي مهاجم رينجرز جري، قام خاطف الكورة من العيال بتوع باتريك دول، وقام راح جايب جول. حلو، نادلة قوي بصراحة يعني. المهم الدنيا هاجت جدا، وبتوع باتريك احتجوا جدا وخد بالك رينجرز الجمهور كتير ومحتاج يكسب هذه المباراة عشان يعوض الدوري، وهو منافس كبير هناك. فحصل ايه؟ جه المدير الفني بتاع رينجرز نزل الملعب وما هموش بالتعادل او حتى يخسر، وانتصر للاخلاق وقال لهم لازم الخصم يجيب جول، هيسنطروا وتسيبوا لهم وتسنطروا تجيبوا جول، لازم تسيبوهم يجيبوا جول التعادل عشان خاطر الاخلاق تنتصر. وعملوا كده وباتريك جاب جول. فلانه المدرب انتصر للاخلاق، فربنا سبحانه وتعالى انتصر للمدرب، والقدر انتصر للمدرب، وجابوا جول تالت وكسبوا المباراه. فانتصر هنا لايه؟ للاخلاق اللي هي اصل الرياضه بشكل عام وكره القدم بشكل خاص. طيب المقدمه الطويله دي بمناسبه ايه؟ تصريح قاله الهاني سليمان. قال لك انا في احد الماتشات بيضحك يعني بيهزر، كان مستضاف يعني في احدى القنوات الفضائيه، احد الزملاء يعني، وبيهزر بيقول لك اصل انا كنت في ماتش وبيلعب قدامي احمد علي المهاجم المقدرم يعني، وبعدين كان بيضربني واحنا بنلعب ويخبط فيا، فانا اتغصت منه، قلت له يا احمد اهدى عليا شويه، دايما الفراوده والاجوال والمدافعين كده حواديت كده في ال18، اللي يقرص واللي يخبط واللي يعمل، ده معروف في كره القدم. قال له يا احمد بلاش، احنا اصحاب يا احمد. قال له مفيش اصحاب في الملعب يا هاني، العب، مفيش اصحاب في الملعب، انا بلعب في فرقه وعايز اجيب جول. قال له ماشي. المهم حط وشه في الارض كده، كان واقع على الارض وقام قال له النبي شيل النجيله اللي على وشي دي. قال يعني بقى النجيله بقى وشه اتغرق نجيله، راح مرمج وشه في النجيله بتاعت الملعب، ففي بقى على وشه كده نجيله اخضر وبتاع. فاحمد علي بكل صفاء نيه قام حاطط ايده على وشه كده بيشيل له النجيله بيرميها يعني، بيشيله بينظف وشه يعني. قام هاني سليمان اتقتل، قام واقع في الارض. فبان قدام الحكم احمد علي رافع ايده ووش الهاني سليمان قدامه، فالحكم ظن انه هو بيديله بالبوكس او خبطه او اي حاجه يعني، عايزه يطرد. بيقول لك احمد علي ده اللي بيحكي هاني سليمان اصيب بذهول كبير جدا، وقال له بس الحكم ده اللي بيحكي الهاني جنني لانه اداله بس كارت اصفر، انا كنت مستني يطرد. واحمد علي قاعد يقول لي قول له حصل ايه، بيقول له قول له الحكم يعني قول له حصل ايه. قال انا ما رضيتش اتكلم. اقول له ثم انفجر الاستوديو في الضحك. هذا موقف انا لو من نادي سموحه اولا احاسب الهاني سليمان عليه، انا لو من اتحاد الكوره احوله للتحقيق، والله العظيم فعلا هذا ترسيخ على انه الخداع مكر، لا ده خداع وكذب لا يليق مع وصل. الهاني سليمان بيحكيها عادي والناس بتحكيها عادي وهو يضحكوا، لكن انت بترسخ فكره الكذب والضحك والخداع. وده بقينا نشوفه في الاداره في كثير من الادارات، ان هو انت لما تيجي تعمل حاجه وتضرب شيك تبقى معلم، مش تبقى جاني وتبقى غلط والناس تحاسبك وتشد عليك وتقول لك ازاي تعمل، لا سوف هنديله شيك مضروب على ما يروح يصرف والبنك يديله رفض ويرجع لنا ونقول له هنشوف، وبعدين يرجع لنا نقول له هنشوف، وبعدين يروح المحكمه ولا يروح يقاضينا، يكون فات 6 اشهر نكون لمينا الفلوس. الناس بقت تعتبر هي دي الشطاره يعني. انا بديكم مثال يعني.
ولعيب مثلا ليه فلوس فخناقه وبتاع بقى، الوقت بقت هي دي الشطاره يعني، الخداع اصبح هو الشطاره. انا حكيت لكم الموقفين بتاع رينجرز وبتاع الهاني عشان تعرفوا الفرق في التعامل الاخلاقي في الناحيتين. حلو كده. كولر طلب تقرير فني عن الهلال السوداني، اغلق خلاص ملف المونديال وبدا يشتغل على الهلال السوداني اللي خسر اول ماتش من سان داونز، وقال لك احنا المباراه بتاعتنا مع الاهلي فاصله ما فيهاش هزار، خلاص المباراه دي فاصله وما فيهاش هزار، تعالوا نشوف هنعمل ايه للعيبه بتاعته. وهو عنده قدره دلوقتي في التدوير، وزي ما شفنا اخر ماتش بتاع فلامينجو 6 متغيرين في الملعب وعادي ما عندوش مشكله يعني، عادي عن الماتش اللي قبليه اللي هو كان بتاع ريال مدريد، كان قبليه ب3 ايام، وعادي جدا ما عندوش اي مشكله على الاطلاق. كابتن اسامه نبيه واقف في الملعب، لقى مراته جايه جري وبتصرخ، ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده, إيه ده؟ اتاري امبارح طلع تصريح والله في المحكمه. انت عارف الزمالك يعني بيحب يروح المحكمه كتير يعني، فالميديا هناك بتسال الناس اللي في المحكمه عملتوا ايه في القضيه بتاعه القيد؟ طيب هنشوف وبتاع وحكايه والروايه، وانه امير المشرف على الكوره متضايق مش عايز يكمل، ده حتى اسامه نبيه عنده ذبحه صدريه او بيوادر ذبحه صدريه او حاجه كده يعني. هو القصد في التصريح يمكن معرفش، اكيد ده مش تصريح بيلبس اسامه نبيه يعني، هو القصد ان يعني ايه في ضغط عصبي، ممكن واحد يقول لك يا عم ده الراجل مضغوط يمكن ده ربنا يستر لا يجي له ذبحه، الكلام ساعات بنقوله كده يعني، انما اتقالت بشكل كانه اسامه نبيه في المستشفى. فالناس قاعده في البيت، اسرته واهله، والدته حتى كانت بتعمل عمليه في التوقيت ده والناس مشغوله بيها جدا او كانت تعبانه في المستشفى يعني، والراجل بيشوف شغله في الملعب، واذا التصريح يتداول على السوشيال ميديا وفي كل حته، زوجته تشوف تتصل تليفوناته مش معاه عشان في التمرين، وابنه كمان يوسف اسامه في التمرين، السيده الفاضله جريت على النادي، يا نهار ابيض شافته صرخت، ايه يا بنتي في ايه تعال ايه، قالوا ده كذا كذا كذا، طبعا زعل جدا جدا جدا، وقال لك يعني انا يعني اذا همشي مش عايز امشي بشائعات، يعني امشي من غير شائعات، انا مش محتاج شائعات ولا حاجه. وفي كلام ان الكابتن اسامه ربما تكون مباراه سموحه النهارده هي اخر مباراه ليه مع الجهاز الفني، وان يجي بقى الكابتن خالد جلال مكانه، يسيبوا الكابتن خالد جلال، لانه في كلام ان فيريرا مش عايز مساعد معاه مكان اسامه نبيه. فيلم كبير جوه الجهاز الفني للزمالك، فيلم كبير جدا ممكن نقعد نتكلم فيه نخلص الحلقه عليه يعني، على فكره يعني ممكن يعني. انما هنبتدي نشوف ايه اللي هيحصل النهارده. الزمالك عنده ماتش مهم جدا، وهنشوف كيف ستسير الامور بالنسبه لنادي الزمالك، عنده ماتش مع سموحه، هنشوف بقى هل الزمالك هيحافظ على المركز السادس ولا هيكسب ويقفز للمركز الرابع. ما هو 29 لو كسب يبقى 32 يقفز فوق المقاولين العرب والاتحاد السكندري ويبقى في المركز الرابع، لان المقاولين رابع ب 31 نقطة، الاتحاد السكندري خامس ب 30 نقطة، والزمالك سادس ب 29 نقطة. هنشوف ايه اللي هيحصل النهارده.